بعد ما شفنا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال شاك تيب ديال برودكتيفيتي. شفنا لا ريبريزونطاسيون غرافيك بوحدها ديال برودكتيفيتي مارجينال، برودكتيفيتي موين، برودكتيفيتي توتال. دابا غنجمعهم في واحد الغرافيك واحد، غنجمعو كامل هادوك لي ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لي 3 تيب ديال لي برودكتيفيتي، غنجمعو هنا في واحد الغرافيك. هنا في الاول عندنا هنا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال البرودكسيون ديال البرودكسيون توتال، هنا بالزرق برودكسيون توتال هاهي. هنا عندنا بالحمر لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال البرودكتيفيتي مارجينال، وهنا بالزرق لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال البرودكتيفيتي موين. دونك علاش جمعناهم هنا باش اننا نديرو الاناليز ديال هاد لا فونكسيون دو برودكسيون ا كور تيرم. راه دوتي لو ديما ا كور تيرم، حيت علاش عندنا راه دوتي لو هنا هاد لاكس هنا، هاد المحور هذا راه فيه ال، يعني ال هادو لي كونتيتي ديال باردون لي نومبر ديال لي ترافايور، وهنا فيه لا برودكسيون توتال، وفيه لا برودكتيفيتي مارجينال ولا برودكتيفيتي موين. داكور، هنا لا ردوتو البال راه كل ما زاد عدد لي ترافايور كل ما كتزاد عندنا لا برودكسيون. داكور، كتزاد كتوصل لواحد المستوى ستابل، من بعد كتكون ديكرواسون. وبالنسبه لا برودكتيفيتي مارجينال تحت البال يعني كتكون تزايديه، كرواسون كتوصل لواحد المستوى، من بعد كتنزل يعني كتولي ديكرواسون حتى كتولي هنا نول، ابري كتولي نيجاتيف، شتي نيجاتيف. داكور، هنا عندنا لا برودكتيفيتي موين، هنا كتكون تزايديه، من بعد كتوصل للماكسيموم ديالها هنا، التقاطع ديالها مع البرودكتيفيتي مارجينال، من بعد كتكون تناقصيه. باش ناناليزيو هادشي، هاد الشيما هذا عندنا كنحددو به انطلاقا من هذا، كنحددو به 3 زون. عندنا هاد لا زون دانسيتاسيون هنا، لا زون راسيونيل، لا زون نون ايكونوميك. عندنا هنا كنحددو بطبيعة الحال لي روندمون كرواسونط، لي روندمون ديكرواسونط، لي روندمون نيجاتيف. هادشي كامل غنشوفوه ان شاء الله من بعد باغ لا سويت. هنا نشوفو لي بوين سينيفيكاتيف. لي بوين سينيفيكاتيف هما هاد كاين البوين ا بي، كاين هاد البوين هادي، هاد التقاطع هنا اكسيتيرا. غنشوفو بوين بوحدها. عندنا لو بوين دانفليكسيون ا، هي هادي كنسميوها لو بوين دانفليكسيون اللي كاين هنا، بوين دانفليكسيون ا. هاد البوين de la courbe de la production totale, qu'est-ce que la production totale, il correspond au point maximum de la courbe de la productivité marginale. Ce point marque le passage des rendements croissants au rendement décroissant. D'accord, هنا راه حدو في هاد البوين، بوين دانفليكسيون هنا، يعني الا درنا اسقاط راه كنلقاوها ان هنا في هاد البوين دانفليكسيون كتكون لا برودكتيفيتي مارجينال اللي هي هادي كتكون في الماكسيموم ديالها. داكور، يعني كتكون في الماكسيموم ديالها. وهنا كننتقلوا من لي روندمون كرواسونط لي روندمون ديكرواسونط. شتي يعني هنا لي روندمون كرواسونط يعني لا برودكتيفيتي مارجينال كتزاد. يعني علاش كتزاد؟ يعني اخر ترافايور كل ما كنزيدو كنخدمو دي ترافايور كل ما كتزاد عندنا لا برودكسيون، يعني لو روندمون كرواسونط. داكور، حتى كتوصل لهاد لا بوين دانفليكسيون هنا، هي اللي كتكون كتوقف لينا، كتوصل لينا لا برودكتيفيتي مارجينال كتوصل للماكسيموم ديالها. هذه هي لا البوين دانفليكسيون. دابا ندوزو للبوين بي. البوين بي هي هادي. Le point B, c'est le point où la production totale atteint son maximum, cela correspondant à une productivité marginale égale à 0. Ce point marque le passage des rendements décroissants au rendement négatif. هنا عندنا البوين بي، في هذا البوين بي كتكون لا برودكسيون توتال في الماكسيموم ديالها، كتكون في الماكس اقصى ما يمكن انها توصل هذيك لا برودكسيون هي في هذه النقطه هنا. ولا درنا الاسقاط هنا فاش كتكون لا برودكسيون توتال في الماكسيموم ديالها، لا برودكتيفيتي مارجينال شي وقع ليها، لا برودكتيفيتي مارجينال كتساوي صفر. وهنا عندنا الباساج من لي روندمون ديكرواسون، هنا كانوا عندنا لي روندمون ديكرواسون في هذه الحاله، ولكن ملي وصلنا لنقطه بي ولاو عندنا لي روندمون نيجاتيف. علاش لي روندمون نيجاتيف؟ حيت لا برودكتيفيتي مارجينال كتولي نيجاتيف. داكور، كتولي نيجاتيف. هذه هي لا بوين بي، لو بوين بي. دابا نشوفوا هذوك لي فاز دو برودكسيون دابري هذاك لو غرافيك. لا فاز دانسيتاسيون، نرجعو نشوفوا لا فاز دانسيتاسيون. ها هي لا فاز دانسيتاسيون، هي لا فاز دانسيتاسيون. هاد لا phase d'incitation il est entre l'origine des axes et le maximum de la production moyenne. Intersection entre la productivité moyenne et la productivité marginale. Mais le producteur n'a pas intérêt à produire dans cette phase car
en augmentant sa production, il peut réduire ses coûts unitaires et donc accroître son profit total. هنا هاد لا زون دانسيتاسيون اللي رديتو البارح كتبدا من الاصل المعلم. هنا تالي نتا كتوقف فين كتكون لا برودكتيفيتي موين كتوصل للماكسيموم ديالها. وفاش كتوصل فين كتوصل لا برودكتيفيتي مارجينال لا برودكتيفيتي موين الماكسيموم ديالها كتوصل للماكسيموم ديالها فين فاش كتقاطع هي ولا برودكتيفيتي مارجينال. داكور هذه هي لا زون دانسيتاسيون. وقلنا هنا في هاد لا زون دانسيتاسيون le producteur n'a pas intérêt à produire dans cette phase. En augmentant sa production, il peut réduire ses coûts unitaires et donc accroître son profit total. دابا ندوزو لهنا هاد لا زون راسيونيل. قلنا هاد لا زون راسيونيل ولا كتسمى كذلك la phase de production efficiente, appelée aussi la phase économique ou rationnelle, et le début de point d'intersection entre la productivité moyenne et la productivité marginale. كتبدا من تقاطع ديال la productivité marginale مع la productivité moyenne et finit au point où la productivité marginale est égale 0, يعني في الماكسيموم ديال la production totale. داكور هنا شنو غنشوفوها هنا. قلنا هاد لا زون راسيونيل هنا كتبدا من تقاطع l'intersection entre la productivité moyenne ou la productivité marginale وكتوقف فين فاش كتساوي la productivité marginale صفر، يعني فاش كتكون لا برودكسيون توتال الماكسيموم ديالها. في هاد لا فاز هادي لو برودكتور a intérêt de produire dans cette phase puisque la production marginale de chaque unité supplémentaire devient inférieure à la production moyenne. هنا البرودكتور خاصو يكون في هاد لا فاز راسيونيل. علاش؟ حيت هنا كتكون عندنا لا برودكتيفيتي مارجينال صغر، يعني كاينه تحت لا برودكتيفيتي موين. Ndouzo la dernière phase, il y a la phase non économique. Il commence à partir du maximum de la production totale. يعني كتبدا من الماكسيموم ديال la production totale, c'est-à-dire فاش كتساوي la productivité marginale كتساوي صفر. هنا le producteur n'a pas intérêt à produire dans cette phase car les quantités supplémentaires de travail engendrent des productivités marginales négatives. هنا la zone non économique كتبدا فاش كتكون la productivité marginale كتساوي صفر، يعني فاش كتكون production totale في الماكسيموم ديالها. وهنا البرودكتور ما خاصوش يكون في هاد لا زون. حيت علاش؟ حيت هنا رديتو البال هنا كل ما زدنا على لي ترافايور ولا لي كونتيتي سيبليمونتير كتكون عندنا البرودكتيفيتي مارجينال نيجاتيف، يعني ما كنستافدوش منها، بالعكس يعني ممكن تاثر لنا على لا برودكسيون ديالو. اثرات بطبيعه الحال الا رديتو البال هنا فاش كتكون لا برودكتيفيتي مارجينال ديكرواسون نيجاتيف، هنا لا برودكسيون توتال كتكون ديكرواسون. رديتو البال هادو هما لي 3 فاز دو برودكسيون لي مهم نقدر نخرجوها في هذا الجرافيك. داكوغ هنا باش نردو نشوفو كيلكو غومارك. هنا فاش كتكون البوان دانسيكسيون هنا كتكون لا برودكتيفيتي. نعاودو لا برودكتيفيتي مارجينال كتكون في الماكسيموم ديالها. داكوغ وفاش كيتقاطع البرودكتيفيتي مارجينال مع البرودكتيفيتي موين كتكون البرودكتيفيتي موين في الماكسيموم ديالها. وفاش كتكون البرودكسيون توتال في الماكسيموم ديالها كتكون لا برودكتيفيتي مارجينال صفر. وفاش كتكون لا برودكتيفيتي توتال ديكرواسيون لا برودكتيفيتي مارجينال كتكون كتكون نيجاتيف. داكوغ هنا نشوفوا لا لوا دي روندمون ديكرواسيون. اش كيعني هاد لا لوا دي روندمون ديكرواسيون؟ lorsqu'on applique des quantités croissantes d'un facteur variable. هنا هاد لا لوا كاين في لو كور تيرم. قلنا هنا lorsqu'on applique des quantités croissantes d'un facteur variable, en l'occurrence L, à des quantités de facteurs fixes, car le résultat c'est que la production totale augmente à un taux croissant au départ, puis à un taux décroissant dans la deuxième phase, et enfin la production totale. اش كيعني هادشي؟ يعني كل ما في الكور بيريود في الكور بيريود فاش كنزيدو عدد لي ترافايور كتكون لا برودكسيون توتال كتزاد بواحد الوتيره كرواسونت في الديبار في الاول، من بعد كتولي كتناقص كتزاد ولكن بوتيره اقل، يعني ان طو ديكرواسونت دون لا دوزيام في الفاز الثانيه. ولكن في الفاز الاخرى في لا برودكسيون كتكون ديكروات. نشوفوها الا رديتو البال هنا ها هو كل ما زدنا عدد لي ترافايور ها هما كنزيدو عدد لي ترافايور ال هنا في الكور بيريود، يعني في الاول كتكون لا برودكسيون كتكون طالعه بواحد السرعه وتيره كبيره دغيا كطلع، ولكن في المرحله الثانيه
كتنقص كل ما كنزيدو في لي ترافايور، يعني كتزاد ولكن بوتيره اقل. هنا كتوصل واحد المرحله، واحد البوان، هنا كتكون البرودكتيفيتي برودكسيون توتال في الماكسيموم ديالها، وكتبدا كتنقص. هذا هو la loi ديال les rendements décroissants. Autrement dit, à partir d'un certain niveau d'utilisation d'un input, يعني input facteur de production L, des augmentations successives de cet input auront des impacts de plus en plus faibles sur l'accroissement de la production. يعني كل ما زدنا عدد اللي ترافايو هذا الانبوت، كل ما زدنا كيكون التأثير ديالو أقل فأقل، كيتناقص يعني sur l'accroissement de la production. بصيغة أخرى, si on ajoute de manière successive des unités supplémentaires d'un facteur variable, les suppléments de production qui en résultent seront de plus en plus faibles ou de plus en plus faibles.